السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم بغيوش يجي fourré ب la crème pâtissière، بزاف بنين وخفيف وقطني كيما راكم تشوفوا في la vidéo. نروحوا مع بعض نشوفوا les ingrédients ونشوفوا la façon اللي خدمنا بها هاد البغيوش. عندنا هنا مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، نزيدوا لها 6 مغارف تاع السكر العادي، وندير عندكم ديروا كاس حليب دافي ونص ماء، ولا ديروا كاس ونص حليب، يعني كيما تبغوا. درت هنا كاس حليب دافي ونص كاس ماء، عندي نص كاس تاع الزيت. نخلط كلشي مع بعض وعطروا هاد البغيوش تاعكم كيما تبغوا، la vanille، arôme de citron، وديروا zeste de citron. عندنا الحبة تاع البيض، درت ال blanc هنا وخليت هذاك صفار البيض نطلو به البغيوش تاعنا في الاخير. درت هنا arôme de citron يمد goût ويمد لون، ودرت مغرف تاع المازهر. نبداو نزيدو في la farine تاعنا. درت تقريبا يعني يجيكم ربع كيسان تاع الفارينه في هاد الكمية تاع الماء والحليب. نبقى نزيد غير بالعقل، ومن بعد نلم la pâte تاعي نخليها طرية وتتلاصق en même temps باش هذاك البغيوش تاعنا يجي خفيف. غادي ندهن هذاك le bol تاعي بالزيت وندهنها من الفوق ونغطيها حتى يتضاعف الحجم تاعها. Voilà هنا après لي خمرت نجيبها ونقطعها. هنا دارت لي تقريبا 13 دائرة، donc على حسب الحجم تاع les boules اللي ديروه. نخدمهم هكا ونغطيهم ونبدا نحل بالحبه بهذه الطريقة. انا حليت غير بيدي، تبغي تحلي بال rouleau. وال fourrage درت هنا crème pâtissière، تبغوا ديروا شوكولا للطالي ولا ديروا ال confiture، donc الحشو كيما تبغوا. نبلع غاية العجينة تاعي ونقلبها، ودرت لها هذا الشكل، وكاين شكل واحد اخر دائري، يعني التشكيل يبقى اختياري. نحلوه رقيق باش يجي خفيف وما يجيش، يعني يجي خفيف ومقطن من الداخل. تاني toujours نفس الطريقة، ونبلع من التحت، نبلعه غاية ونقلبه ويعطينا هذا الشكل. من بعد في الاخير نغطوهم ونخليهم يخمروا على خاطرهم. هذا الشكل الثاني اللي درته. Après اللي خمروا لي شوفوا كيفاش تضاعف الحجم تاعهم. Donc جبت هذاك صفار البيض اللي خليناه، زيدي له شوية قهوة ولا زيدي الحليب، ونبدا ندهن في الحبات تاعي غير بالسياس باش ما نخسروا لهمش التخمير تاعهم. وزينتهم هنا بالكاوكاو effilé ولا زينوهم كيما تبغوا، وندخلوهم يطيبوا. كي يتحمروا من الفوق نشعلوا، ما يتحمروا من تحت نشعلوا عليهم من الفوق، لكن يعني ما يدوش وقت كبير في الطياب، donc لازم نعسوه. Voilà هنا après لي طابو كي نخرجوهم من ال four شنو نديرو؟ نغطوهم باش هذيك الحرارة تعاود ترجع ليهم ويجوا بزاف يعني طريين ويبقاو طريين. هنا في الاخير درت لهم شوية تاع la gelée من الفوق ولا بودريوهم بالسكر glace، وهاي ال résultat يجوا مقطنين خفاف وبزاف بنان. ديك la crème تزيدهم goût بزاف شباب، ولا ديروا لهم chocolat à tartiner. J'espère la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم. À la prochaine.